FM. الكلمة ليك. شعر طويل مجبود مقصوص في شيره ومن شيره طويل، هذيك موضات. هذاك اللي موجود توا. موضات يتعداو يا اخي. بكري ما كانش في وقت بونا احنا كان عندهم لبسه معينه، شعر نتاعهم طويل الاولاد، ويبدا معناتها كل جيل وجيلو. ثم حاجات اللي on doit les accepter، معناتها ما يلزمش نتشدوا في اللبسه. في حاجات، ثم حاجات اللي مربوطة مثلا بالثقافة نتاعنا، مثلا بالمحيط نتاعنا. مثلا الثقافة نتاعنا تقول، مثلا نعطي مثال، تقول في عائلة من العائلات تقول لك احنا on interdit باش طفله تسهر في الليل وحدها. هذه اذا كان البو مقتنع بالفكرة هذه، يلزموا الام يوصلوها لبنتهم ولا لولدهم من الصغرى tout doucement، ويعرفوا، تعرف الطفلة ولا الولد اللي عندهم حدود. Cap FM. الكلمة ليك.